اليوم سالفتنا على احد رموز قبيلة ال ابو محمد ومشايخ قبيلة ال ابو محمد وفراضة قبيلة ال ابو محمد في جنوب العراق في محافظة ميسان، صاحب الحظ والبخت الشيخ كريم بن عبد الحسين بن محسن آل بهار البيضاني. تحية حب واحترام لكل عمامنا البو عبود، وانا وثقتها بهوسه يجمعها ابن بهار، يجمعها شيخ كريم، يجمعها ويطشها، وبين المذنب يا ابو لسان اللي ينقط بخت ما كذب. شيخ كريم يجمعها ويطشها، وبين المذنب يا ابو لسان اللي ينقط بخت ما كذب. خلي يسجل التاريخ، خلي يكتب فراضة بالعمارة كل شي تعب. فراضة يفرض بالحظ والبخت، فراضة بالعمارة كل شي تعب. هي بيض لو يفرض جدم بخته يسولف، بيض لو يفرض جدم بخته يسولف، بيض لو يفرض. تحية حب واحترام لكل عمامنا البو عبود، عامة وخاصة البيضان عمامي آل بهار. أتمنى لكم كل التوفيق في هذه الخطوة المباركة، تصحيح السنن العشائرية. تحية حب واحترام لكل قبيلة آل أبو محمد.